السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. النهاردة هركب في العربية الضايو الكاسة الكينوت دوت مع سماعتين البيبان. هنركبهم كينوت برضو 300 واط، مش 320، 300 واط. دي الباب اليمين سماعة مقاس 13. طبعا السماعة دي كرتون مش أصلية. تمام. هنركب الفلة دي وهنركب مقاس 16 اهي، مقاس 16 هركبها ومعها ايه الفل اللي احنا بنجيبه دوت اهو زي ما انتوا شفتوه. نطلع السماعتين كده، ادي السماعة، سماعتين كل واحدة 300 واط، والار ام اس بتاعها 30 ار ام اس. اهي السماعة دي تعمل لها حوالي 450 جنيه اهي، 300 واط 30 ار ام اس. ال 320 اقوى بقى طبعا، وتمنها هتدي مرتين طبعا. وراكب معاها الفل المدور دوت عشان خاطر تبقى علاية بدل المقاس ال 13، لان لو ركبنا على العلاية بتاعت ال 13 مش هتنفع تركب السماعة. فهنحوش العلاية بالسماعة ونركب احنا العلاية الفل دي مع السماعة اهي، هتديك بيز اكتر، وفي نفس الوقت تركب المقاس اللي انت عايزه اللي هو 16 مش 13. طبعا كل ما السماعة تكبر تديك صوت اقوى. كده احنا ركبنا السماعة زي ما انتوا شايفين كأنها بتاعتها بالظبط بتاعت الباب، وراكبة تركيبة محترمة، والباب كده ركب. ولازم نطمن على الازاز يطلع وينزل معانا بعد ما نخلص وكل حاجة تمام. نخش على الباب التاني هركب فيه السماعة زي ما انتوا شايفين. الباب التاني اهو، الباب اليمين مفيش سماعة خالص في الباب، السماعة مفيش سماعة، عبارة عن حتة حديدة بالظبط. هنحوش بردك السماعة بالعلاية بتاعتها اهي، وهنركب مكانها الفل بالسماعة الجديدة. كده السماعة ركبت اهي بالفل زي ما انتوا شايفين عشان يكتب معاها الصوت وتديك بيز اعلى مع السماعة 16. وادي السماعة القديمة اهي مفيش سماعة خالص. تمام. كده احنا خلصنا تركيب مع كاسة الكينوت، وان شاء الله هنعمل تعديل في كاسة الكينوت ده، هنخليه يشتغل كارت وفلاشة وبلوتوث كمان ان شاء الله. تمام. دكتور محمد، ايه رايك يا دكتور في السماعات اللي ركبناها؟ اولا انا سعيد ان انا شفتك يا حماده النهارده يا باشا تحت امرك. انت كفايه بس انسان بشوش وبتضحك حبيبي يا وكل باشا، حاجه حلوه يعني. الله يخليك تعيش. انا شكل السماعات اتغير خالص. احنا العربيه كان فيها سماعات 13 غيرناها طبعا. بقت 16. طبعا ده بناء على راي حماده، تمام. هو اللي شار عليا بالشوره دي. تحت امرك. فبصراحه يعني غيرت شكل العربيه والصوت نفسه بتاع العربيه، خلى الواحد كده ايه انسجم يعني من حماده بصراحه. مبروك عليك يا دكتور. حبيبي يا باشا، تحت امرك. كل سنه وانت طيب. الف مبروك عليك. كان معكم حماده دي.